كيف اربط طابعة كانون 3416 بالموبايل الهاتف، او كيف اربط الهاتف الموبايل بالطابعة؟ اول شغلة احنا لازم نشغلها. شغلة ثانية، تدوس هاي اللي هي البرتقالية، تدوسها. اذا انت طابعتك جديدة، بعدك ما مستخدمها، هاي اول مرة انت تفتح الطابعة، شو تسوي لحتى يطلع لك هذا رقم 1 وهذا اللي مثل التليفون؟ لازم تدوس هاي. اذا بالشاشة ما طالع لك هذا الرقم 1 وما طالع عندك هذا مثل التليفون، هذا المرسوم، شو تسوي؟ تدوس هاي، بس مجرد تدوس هاي الدقمة، هاي، بس مجرد تدوسها راح يطلع لك رقم 1 وهذا مثل التليفون. بعدها شو تسوي؟ بعدها شو تسوي؟ تدوس هاي الدقمة اللي هي I، تدوس عليها راح تطلع لك ورقتين. هسه طلعت هاي الورقتين. شنو بهاي الورقتين؟ اثنين نفس الشيء. تباعون على هذا السطر، 1، 2، 3، 4، 5، هاي اللي هو كلمة رقم 3، 3، 4 password، اللي هو هذا تشوفون هذا، ركزوا عليه. ايش راح نسوي هسه؟ هسه لازم نروح ننزل برنامج خاص بالطابعة. ترى شيء كلش سهل، بس ركزوا وياي. تنزلون هذا البرنامج، هذا البرنامج موجود بسوق بلاي او متجر بلاي، تنزلوه، تمام؟ شوفوا هسه شلون راح انزله. اروح على السوق بلاي، اكتب print اللي هو طابعة او الطباعة او طابعة كانون، هم نقدر طابعة كانون، تكتبها بالعربي. كتبت كانون، زين، تنتظر. شوفوا هذا البرنامج قلت لكم عليه، مجرد فقط ننزله، نقول تثبيت. هسه شفتوا شلون؟ هاي كلمة فتح، تمام؟ كلمة فتح ندوس عليها. هنا قبول، agree، ننطي هاي المربعات تشوفوها، هاي المربعات تشوفوها، هاي كلها خلوا عليها صح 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 وانطوا okay. هاي ال okay، هاي بس صار عليها هاي ال okay ندوسها. همين كلمة okay هاي هم ندوسها. يقول لك اثناء استخدام التطبيق اخذوا اول اختيار، سماح لو عدم سماح؟ سماح. هسه شو نسوي؟ حتى اذا ندوس كلمة search، ننتظر شوية. هسه راح تطلع لنا هاي القائمة، تقول كلمة yes، تضغط على كلمة yes، تضغط على كلمة okay. ها هي. هسه شو نسوي باعوا؟ هسه شو نسوي؟ اللي هنا هي بعدها ممكن نجر ونروح على الشبكة اللي هي مالت الطابعة، اللي هي رابع خامس وحدة. عدوا، 1، 2، 3، هاي مال 3، 0، 1، 10، تضغط عليها. يريد كلمة المرور، ركزوا وياي زين. كلمة المرور راح أخلي هنا بهذا كلمة المرور، هذا اللي شفتوه. خلينا نجيب الورقة، لحظة. هذه دا تصور، اي هذا تكتبوا هذا كلمة المرور اللي هو 3 3 4، هاي رقم 4 password اللي هو هذا KRBS195550. ذني هاي اللي تكتبوها. نروح نكتبها، ننقلهن بالحروف الكبيرة مو بالصغيرة، KRBS. طبعا يجوز انتو طابعتكم الرقم السري مالها يختلف، فعادي. 1، خلينا نشوف خاف غلطنا، 19550. نقول اتصال. شوف راح يقول لك لاحظ لا يتوفر اتصال بالانترنت. عادي عادي، هي اتصلت، حتى لو هيك يكتب لك هي اتصلت. هسه شو نسوي؟ هسه شو نسوي؟ هسه نروح نسحب اي صورة من المعرض. هسه قبلها ايش راح نسوي؟ خليني اشوف لكم شغله. شوفوا هسه التليفون والطابعة هسه ربطن شي على شي، وهاي الحركة تقدر تسويها مع أكثر من جهاز، تليفونك، تليفون زوجتك، تليفون ابنك. اي احد يقدر، يعني الطابعة ممكن تربطها مع اكثر من تليفون او اكثر من موبايل. هسه تعالوا خلينا نروح على الاستوديو وخلينا نقول خلينا نختار هاي، وشون اني راح اسحب هاي الصورة. نقول مشاركة، نروح على البرنامج اللي احنا نزلناه، ندوس عليه yes، نقول yes. اخاف تطلع لك هاي القائمة، عادي، هاي القائمة تدوس على هاي. عرفتوا وين دست قبلها؟ دقيقة، cancel. على هذا، على هاي ادوس او اضغط، ننتظر شوية تطلع لي هاي yes او no. اني انتظر لحظة. ليش انا اقول لكم لا تدوسوها؟ باعوا، لان هنا دا يقول لي قبل لا اقول yes خل اقول no. ليش؟ دوس هذه، دوس هنا، لان هنا هاي دوس هنا، هنا اضغط، هنا راح يقول لك على نوع الورق، هاي السوالف كلها، اسود، ابيض، ملون. روح على هذه، دوس عليها. ليش ادوس عليها؟ حتى اني اريد الورق يكون كبير مو صغير، فدوس على A4 حتى تطلع لك الورقة كبيرة. ندوس عليها هسه، تمام، نطلع رجوع. عاد هسه شو اسوي؟ ندوس هنا ثم هنا، ادوس هاي وبعدين هاي، بعدين عادي اذا طلعت لك هاي مو مشكلة. شو تسوي هسه؟ تدوس هنا على هاي print. ها هي راح تطبع لك، راح تطبع لك. دقيقة خل اشوف لكم. هسه راح تطبع لك. ان شاء الله يا رب استفاديتوا من هذا الفيديو وعرفتوا شلون تربطون، وراح انزل بعد فيديوهات الطبع الابيض واسود والملون والنسخ المباشر. هاي الهوسة سويناها وهذا الاجراءات سويناها، هاي مرة واحدة، هاي بس بداية من تشتريها. بعدين انت من تجي تريد تستخدم او تطبع، شلون تطبع؟ يعني هسه هاي لانه اكو بيهم يقولون هاي هيك الطابعه، هاي هيك هوسه، لا يابا ما نريد نروح للمكتبه ابرد راس. لا، هاي بس اول من تشتريها، بس من تشتريها هاي تسوي هاي الخطوات كلهن. هسه مثلا هسه انا هاي طابعتي صار تقريبا اسبوع من اشتريتها، وسويت هاي الاجراءات قدامكم وهاي الخطوات، فشوفوا شلون راح يعني شلون راح اسحب صورة. شوفوا، خل نشغل التصوير لحظة. شوفوا، قبل بس اروح على الاستوديو، اختار اي صورة اريد، مثلا هاي، قبل اروح على هاي المشاركة، كلمة مشاركة جوا، اروح على البرنامج، انتظر شوي البرنامج، بس قبل yes و print، هاي الزرقاء، ها هي، شفت شلون راح تسحب لي؟ راح تسحب لي، شفت شلون؟ فاكو هواي عالم يقولون هاي هوسة طابعة وموضوعها طويل وما ادري شنو، فلا، مو شغلة طويلة، هاي بس أول بالبداية من تجيبها جديدة لازم تسوي هاي الخطوات، لكن بعدها لا، مثل ما شوفت لكم، بس مجرد أدخل على الاستوديو، أنطي مشاركة للطابعة، هي قبل تستنسخ. إن شاء الله استفاديتوا من هاي الفيديو، مع السلامة.